اليوم رح ورجيكم واحد اغلبكم يمكن ما بيعرفه، قسما بالله الشخص لو اطلع عليه بدون ما يحكي ولا حرف بتضحك، وفوقها كمان مسمي حاله ابو دموع. لكن انا بس بدي افهم شو الخير يلي عاملينه بحياتكم لحتى الله بعت لكم، يعني عن جد نيالكم نيالكم علي، لك تروحوا فشكل الهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، SYP is back. رجعنا لكم يا جماعة الخير فيديو جديد رح نحكي فيه على ابو دموع. بس قبل ما يبدا هذا المقطع يا جماعة الخير، مو حاط like يحط like، خلينا نوصل هذا الفيديو اكثر من 1000 like، واللي مو مشترك بالقناة يشترك بالقناة. في نسبة كتير كبيرة عم تشوف الفيديوهات وما عم تشترك، يعني اللي عم يشوف الفيديو ما بعرف يعني اشترك يا اخي، هو كبسة ببلاش. وبس يا جماعة الخير خلينا نبلش بالفيديو. قالوا بغزل حلبي راح حبك لحتى اهل ادلب يقتنعوا انه ادلب ريف حلب. السلام عليكم، مزحة. شو دخل؟ شو دخل؟ ليش من امتى اهل حلب كانوا يحكوا على ادلب انه هي ريف؟ يعني مثلا لو حكيت منبج، عفرين، okay بحكي لك تمام، بس ما لقيت غير ادلب؟ بعدين شو الغزل هذا؟ يعني لا الغزل زابط ولا وصفه للغزل زابط معك. ابو دموع نصيحة مني الك، لا تعمل عدوات، لا تعمل عدوات، لا تحكي النكتة بعدين وتقول عم بمزح. شوفوا يا جماعة الخير رح ورجيكم مقطع حاليا، شوفوا بعدين بحكي لكم. شايفين هاد؟ هذا ال fake. بدكم يعني اورجيكم ال original؟ شوفوا. ضليت سهران معها للصبح وعم بحكي لها قصص وبنضحك، بالاخر قالت لي يا ريت حبيبي مهضوم مثلك. الله يوفقك الهي، الله لا يوفقك. لك طارت الرزقة. ضليت لك شو دخل الرزقة ابو دموع؟ شو دخل الرزقة؟ ابو دموع بعدين شو وضع هي التصريحة من 1950؟ شو تصريح ابو دموع؟ يا زلمة قسما بالله الشخص نهفة، والله يا جماعة الخير هذا الشخص اللي ما بيعرفه راح عليه نص عمره، يعني بتكون مكتئب فوت على صفحته بتضحك. لكن انا بس بدي افهم شو الخير يلي عاملينه بحياتكم لحتى الله بعت لكم، يعني عن جد نيالكم نيالكم علي، لك تروحوا فشكل الهي. شايفين يا جماعة الخير، كل حدا شاف الفيديو هلا وعرفوا لهالشخص عرف انه الله رضيان عنك لحتى بعت لك هيك شخص. لا عمري انا بضل بدي اضرب من الصبح على المساء على الاكل بيجتمعوا كلهم مع بعض. سداحة بشرب مي. ابو دموع شو هاد حبيبي؟ شو كل هالبسة شو عم تسوي فيها عندك بالبيت؟ شو ليش كل هالبسس؟ ليش مربي كل هالقد؟ ابو دموع شو هاد حبيبي؟ روح حطهم بمكان، روح حطهم بعناية اي شيء، او انت ساكن بتركيا روح حطهم بالشارع يا اخي، شو هاد كله هذا حاطه ببيتك؟ يا جماعة هذا الحساب عملته مشان انشر فيه فيديوهات، والفيديوهات تطلع لكم وانتم تشوفوا الفيديوهات وتعملوا like ومتابعة، مو هيك تشوفوا الفيديوهات تعلقوا وتضحكوا وتحكوا وتمشوا، لا لازم تعملوا like تمام وتعملوا متابعة، هذا الشيء كثير مهم تمام، هذا الشيء بشجعني استمر. عن جد يا جماعة الخير حتى علي كمان، شو تشوف الفيديوهات 50% يا زلمة، أكثر من 50% مو مشتركين بالقناة. شوف الفيديو واشترك بالقناة، يعني لا تشوف الفيديو وتمشي. كان عم يعمل عمليات تجميل، خلص سوري حاليا وخلصنا، ايش فيك؟ يعني لا تخبي. لا اله الا الله. انت مشيتي وبكيتي الوردة، باب الهنا ضيعتي مفتاحه. لا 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 ابو دموع، لا لا شو هاد؟ خليك على الكوميديا حبيبي، خليك على الكوميديا. شو هذا؟ ابو دموع انت كوميديا حبيبي، خليك بالكوميديا، اوعى تفوت بالغناء، خليك هيك ماشي بالكوميديا، لا تروح هيك هيك بكره تفوت بالغناء وتفوت بشغلات تانية. في ناس مثل سيكارة اللف ما بتنضب الا بالبزاق، جماعة التصميم تصرفوا معهم. لك شو هاد؟ شو الطقم هذا؟ شو الطقم؟ بعدين جماعة التصميم تصرفوا شو؟ شو عم تحكي حكمة انت؟ يعني ابو دموع انت عندك style الشعر مع الطقم الاحمر طالع سكلمبو طالع. استمر ابو دموع استمر وكلياتنا بظهرك. قلت لها عرفيني على اهلك مشان ما تفكري انه عم بتسلى فيكي، قال ريح لي حالك انا اللي عم بتسلى. ايش في؟ ايش في؟ والله العظيم بضحك يا جماعة الخير. والله العظيم بضحك. لا حدا يكتب لي بالتعليقات يا جماعة الخير ما بضحك، قسما بالله اللي بيشوف هالشخص ما بيضحك والله فيه مشكلة. يا جماعة الخير احط لكم ال user تبعهم بالشاشة، بس ابو دموع اذا عم تشوف هذا الفيديو نصيحة حسن من جوده الفيديو، يعني حسن جوده فيديوهاتك بشرفي على هالفيديوهات تبعتك والله بيضربوه. يعني هلا ما عنده 50 like 100 like عم يجيب الفيديو، حسن الجودة وخليك على نفس الكوميديا. حسن الجودة تبعك وخليك على نفس الكوميديا هي، وصدقني كثير رح تطلع، والله كثير رح تطلع. هلو السلام عليكم ورحمة الله. اخواتي، نفس هاليوم قبل 28 سنة اجيت انا هالحياة. اجى الجمال، اجى الرقة، اجى الاحساس، اجى الطيبة، اجت الاخلاق. تمام؟ بدي افتح live هلا قلت لي. ابو دموع بهذا اليوم يعني ولد قمر، قمر ولد، يعني انت بصراحة شيء كتير، يعني الحمد لله الحمد لله الحمد لله انك من بلدنا، الحمد لله. ابو دموع انت جوهره، ابو دموع انت جوهره لسوريا، يعني غير الاخلاق والطيبه والجمال والكاريزما وكل شيء عندك، انت مكسب للشعب. لما بدك تجاكريني جاكريني بواحد زلمة. إيه انت، إيه انت. بدك تجاكريه، بدك تجاكريه وروح جيبي جنتلمان لحتى يقدر يعادله ابو دموع، لحتى يقدر يوقف شوي جنبه. كل هالخشونه والجمال هي والكاريزما ولسه عم تطلع على واحد تاني، فيك شيء انت؟ اسمع، اذا مفكر المرأة مجرد جسم فبحب اقول لك رجولتك مجرد اسم. جماعة التصميم شخونا على الفيديو. ابو دموع انت عالمي والله العظيم عالمي. تخيلي معي دخلتي على البيت ولقيتيني ببيتك، ايش تعملي؟ تخيلي دخلتي على البيت وهيك فجأة شفتيني بوجهك، ايش بتعملي؟ بالتعليقات يلا. تخيلي معي. ابو دموع، ابو دموع انا بدي اتخيل هلا، بدي اتخيل انه انا اللي انت دخلت علي انا، okay؟ ابو دموع. يا ابو دموع شو بدي احكي عليك، ها؟ شو بدي احكي عليك؟ يا عم فصل كل شيء. الله الله يسامحك بس ابو دموع كسرت لي الكرسي وفات وقع المايك والدنيا كلها فاتت ببعض. اقسم بالله جننتوني. حاج حاج تدخلوا عندي على ال live تسالوني اذا صايم ولا لا. يا جماعة انا صايم، اقسم بالله اني صايم. حاج تدخلوا عندي على البث تسالوني. ابو دموع شبك؟ تمام تمام، ما حدا سألك والله، ما حدا سألك. تمام يا بحر لا تشوف حالك زيادة، ترى اللي محليك وجودي فيك. جماعة التصميم اخرونا على الفيديو. السلام عليكم. يا بحر مشان الله يا جماعة الخير حدا يعملوا تصميم مشان الله، اقسم بالله شخص حرام ما يشير. ابوك مرة يزعل، تجي على تركيا لاجري، تنزل على سوريا لاندرتي، وايش بدك ساوي؟ انت مالك ولد صغير، ايش بدك اعمل لاجري ولاندرتي؟ ابو دموع، ابو دموع okay كوميدي انت، بس لا تمثل ابو دموع بالمرة، مو ظابطة معك التمثيل، انه تيجي تعمل لي هيك رجلك بعدين تفكح شوي بعدين توقع كل هالوقعه، لا مو لهالدرجة. خليك بالكوميديا ابو دموع ولا تقرب على التمثيل بالمرة، طاول طاول. جيبوا لي كل وحده اسمها فاطمة لعندي بشو الحكي. فاطمة بحبك وبعشقك وبعشق الهوى اللي بتتنفسي. بدي اعرف شعور كل وحده اسمها فاطمة هلا، يعني شو هالنعيم اللي عايشه فيه؟ شلون الله رضيان عنا لحتى اجاها هيك فيديو من هالشخص؟ يعني انا عرفان هلا الاسماء كلياتها غيرانه، كلياتهم بدهم ابو دموع ينزل فيديو. ابو دموع مشان الله لا تخلي ولا اسم بنت، خلي البنات ابو دموع كلياتهم ينبسطوا، يعني مو بس اسماء محددة او ليكون بهالاسماء عم تزبط حضرتك على كروت. يا ابو دموع والله انت والله مو قليل. في ناس مثل الذنوب اذا تركتهم الله بيفتحها بوجهك. جماعة التصميم شوفونا على الفيديو. والله يا ابو دموع احنا اللي عاملين ذنوب الله لحتى عم يطلع لنا فيديوهاتك. الكل معه سلاح، بس هاد زلمة اللي تخني. جماعة التصميم شخونا على الفيديو. والله والله العظيم عالم، عالم تاني يا ابو دموع، ما بعرف تحسه مو ساكن معنا بالكوكب والله العظيم. بس يا جماعة الخير اقسم بالله ما عاد فيني. نور حنين الفيديو يا جماعة الخير. اذا عجبكم هذا الفيديو حطوا like واكتبوا لي تحت بالتعليقات اذا بتحبوا هيك انواع فيديوهات، انه مو شخص مشهور، يعني شخص انا شفته بال for you وعجبني بس ما عملت عليه فيديو. اذا بتحبوا هيك شيء اكتبوا لي تحت بالتعليقات. وبس يا جماعة الخير، اللي مو حاط like يحط like، اللي مو مشترك بالقناة يشترك بالقناة وفعلوا زر الجرس عشان كمان انشر فيديو يوصلكم اشعار. اضغطوا على زر ال like خلينا نشوف هذا الفيديو اذا بيوصل اكثر من 1000 like. حساباتي بالتواصل الاجتماعي رح تلاقوها كلياتها بالوصف. اي فكرة بتحبوني اعملها، اي فيديو بتحبوني اشوفه ابعثوا لي اياه على الانستا او على التيك توك، او اكتبوا لي تحت بالتعليقات افكار او ترندات مشان تساعدوني، مشان ما اقعد ادور ساعتين على فيديو لحتى اصوره. وبس يا جماعة الخير، دمتم ودام الوطن وعاش الشعب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.